بونجور. بهذا الفيديو حنتعرف على البارازيتولوجي يلي هي الإتيود دي بارازيت et de leur maladie. C'est quoi un parasite? Le parasite, oui, c'est un être vivant qui est حي. Il vit une partie ou bien toute son existence au dépend de notre organisme. بيعيش partie من حياته، عم كل حياته معتمد على غير organisme. هيدا الأورجانيزم بنسميه hôte. في عنا 4 جروب دو بارازيت. في عنا البروتوزوار يلي هن اورجانيزم اوني سيلولار مألفين من خلية وحدة اوكاريوت عندهم نويو منسميون لي زانيمو بروميي. في عنا شامبينيون ميكروسكوبيك حندرسهم بالميكولوجي. عنا الالمنت يلي هن الفير مثل ما عم نشوف قدامنا، حيقطع معنا الاسكاريس، جيارديا، تريشيروس، تريشوريا. وعنا الارثروبود يلي هن الانسكت، الكلوبوت، الميلبالت وارينيه وغيرهم. البارازيتيزم هي association entre deux organismes. deux organismes هن البارازيت والهوت. بهيدي الحالة un seul organisme tire profit de cette association، بس واحد حينتفع هو البارازيت وحيأذي الهوت، حيأذي تاني organisme. Donc c'est seulement le parasite qui va tirer profit de ce contact. القط بهيدي الحالة مثل ما عم نشوف الشيان قدامنا هو بس عم بيقدم مكان يعيش فيه البارازيت لما يموت ويعطي الاليمون النوتريتيف ليعيش. اوكي، نحن على طول بنشوف على الحيوانات في هيك انسكت صغيرة بتسحب لهم دماتهم. هيدي الاسوسياسيون بين هيدا الحيوان والشيان هي بنسميها بارازيتيزم. بهيدي الحالة القط va tomber malade. هلا الدوغري تبع مثل ما بيقولوا التأثر المش منيح ديبون قد صار له البارازيت، عدد البارازيت وغيرها، بعدين بنشوفه مع بعض بالتفصيل. لازم نقدر نحن نفصل يا شباب بين البارازيتيسم وبين السيمبيوز. السيمبيوز هي كمان c'est une association biologique entre deux organismes، بس الفرق انه السيمبيوز elle est profitable pour les deux organismes. يعني مزبوط في 2 organismes عاملين اسوسياسيون بس اثنيناتهم عم بيستفادوا مثل اللي كان اللي هي الاسوسياسيون بين الجو شامبينيون مثل ما عم نشوف تحت بالصورة. الميسيليوم يلي هن فيلامون دي شامبينيون، وفي عنا الكومونساليسم. الكومونساليسم هي كمان association biologique entre deux individus عم deux espèces différentes. بتفرق عن السيمبيوز انه un seul organisme va profiter بس sans danger pour l'autre. يعني مش مثل البارازيتيسم واحد بيستفاد والتاني بيتضرر، لا هون واحد بيستفاد بس التاني ما بيصير له شي. مثل ما عم نشوف اكزامبل قدامنا البواسون والانيمون. البواسون بتاخد النوتريسيون من الانيمون. اللوكاليزاسيون دي بارازيت وين نحنا منلاقي البارازيت. البارازيت فيهم يكونوا اكتو بارازيت. اكتو بارازيت هن بيعيشوا برا، فيهم يعيشوا بالسول، اوكي، فيهم يعيشوا على البو. في عنا الميزو بارازيت. الميزو بارازيت بيعيشوا بقلب الأورغان، اوكي، مثل البومون، بالفوا، بالبنكرياس. عنا الاندو بارازيت. هيدا البارازيت ما بيقدر يعيش الا اذا عمل انفكسيون لا سيلول، يعني بيعيش بقلب سيلول مثله مثل الفيروس. اكيد الفيروس مش بارازيت يعني، اوكي هو بارازيت بس مش نحن ما بندرسه بهيدي المادة. الhôte هي l'organisme qui va héberger l'agent pathogène، يعني qui va héberger ici dans ce cas le parasite. هو هالكائن اللي حيعيش بقلبه أما عليه البارازيت. في البارasite il va coloniser ou bien d'une façon transitoire ou bien définitive. عنا نوعين اوت. عنا الاوت ديفينيتيف هي كي فا ابرجي لي فورم سكسويي او بيان ادولت،
hôte intermédiaire qui va héberger les formes larvaires ou bien asexuées. في عنا القط انترميديير اكتيف، يعني بيكون هيدا الاورجانيزم بيتحرك بينقله للبارازيت من محل لمحل، مثل الموستيك مثل الارتروبود، يعني كل انواع الموستيكات اللي شفناهم مع بعض. وفي عنا قط انترميديير باسيف. في عنا دي سيكل pour le parasite. في عنا سيكل ديريكت وبيان منقله مونوكسين. بهيدي الحالة البارازيت بيعيش بس بالقط ديفينيتيف، ما بيعيش بقط تاني، ما بيعيش بأورجانيزم تاني دون فاسون ترانزيتوار. اوكي، في سيكل ديريكت كور وسيكل ديريكت لونج. السيكل ديريكت كور البارازيت بيكون بقلبه للقط، بيتحول للفورم سكسوية ودغري بيقدر يعمل انفكسيون مثل الاميب وبيان اوتو انفكسيون مثل الانغويلول. هلا حنشوفها بالايماج قدامنا. وفي عنا السيكل لونج بيحتاج بهيدي الحالة البارازيت انه يعمل نوع من الماتوراسيون بالميليو اكستيريور مثل الاسكاريس والانغويلول والانكيلوستون. لنفهمها مع بعض حنشوف هيدا الاكزامبل. طلعوا معي عنا الانغويلول. اوكي، elle va parasiter l'homme. هيدي الفورم c'est une larve ou bien c'est une ver. بتقدر تعملنا اف. هيدي الاف بترجع بتقدر تتحول à l'occlusion la ver. هيدي الفير قادرة هي دغري تعمل لي اوتو انفكسيون، تعمل لي انفكسيون سوري من اول وجديد. السيكل كله هون عم بيصير بقلبه للاورجانيزم. فيها تطلع هيدي الفير لبرا، ترجع تتحول تعمل لي اف، والاف يرجعوا يعملوا اكلوزيون ويعطوني هيدي الفير، ونرجع يصير في انفكسيون كونتاميناسيون بار سيت فير. يعني الفير بتفوت على قلبه للاورجانيزم جديد، على قلب قط ديفينيتيف جديده. وقت تطلع لبرا وتعمل ماتوراسيون عملت سيكل اكسترن لونج. اوكي، وفيها دغري هيدي الفير وقت طلعت لبرا دغري تعمل لي انفكسيون لقط ديفينيتيف جديد. لكن يا بقلب القط ديفينيتيف اللارف بتعمل لي الاف، والاف على الاكلوزيون بترجع بتعطيني فير، هيدي الفير بتعمل لي انفكسيون لغير سيلولات، ام هيدي الفير بتطلع لبرا وبتعمل لي انفكسيون ل قط ديفينيتيف جديد، ام الفير بتطلع لبرا ترجع البونت ديزاف، وهول الاف بيرجعوا على الاكلوزيون بيعطوني فير، وهيدي الفير فا انفكتي ان اوتر قط ديفينيتيف. السيكل اتروكسين بهمني بس اعرف منه شغله، ما تخافوا من الصوره اللي قدامكم، انه البارازيت بيطلع من القط اللي حامل البارازيت ادولت، يعني القط ديفينيتيف، وبيحتاج انه يفوت على قط انترميديير لا يعمل الماتوراسيون تبعه ام لا يكفي السيكل. يعني بيحتاج ان قط ou bien plusieurs قط انترميديير. لكن نحن عنا نوعين سيكل، عنا سيكل ديريكت مونوكسين، يعني عندي بس ان سول قط يلي هي الديفينيتيف كور. إذا الأف أو بيان لا لارف elle est directement infestante، دغري بتقدر تعمل انفكسيون لغير أورجانيزم أم لغير سوري دغري لغير سيلول. سيكل ديريكت لونج إذا مجبورة تطلع لبرا وتعمل ديفلوبمون. سيكل انديريكت وقتها تحتاج لبلوزيور قط يلي هن بنقلن قط انترميديير. فيها تكون سيكل انديريكت والقط الانترميديير يكونوا اكتيف مثل فيكتور مثل موستيك بتنقلن من محل لمحل، ام سيكل انديريكت قط باسيف.